من هاجم عليه الاسد. ايه بعد هو كل شيء ما عنده. اي ما عنده شيء. شلون بالله؟ ايه شلون بالله اقول لك هاي صارت؟ هو راح لتركيا مشجع طوبة. خوش. ومن هناك راح وين؟ للغابه. اول مرة نسوي لنا مالت الطوبه شلون بالله؟ راح للغابه بتركيا. والله طرقع طلعني. للغابه راح. خوش. راح للغابه قالوا له دير بالك. إيه؟ اكو اسد هنا العلو ماله 9 امتار. اي يابا. والعرض ماله 6. احلف. والضرس ماله يعني اكبر من القزمه. خوش حسن. سلام. دير بالك من ترى اذا فرسك فرسك. خوش. هو اجى العضلات هو مالته يعني العضلة الوحدة هاي تقريبا اذا يقصون ايده بها 8 طنون. كل شيء ما شايل وياه. كل شيء ما شايل وياه. خوش. وصل جاي يمشي هالشكل يمشي. انت اسد الغابة. انت اسد الغابة وانا حنش. قال له انت اسد الغابة وانا حنش العراقي. الله اكبر. هو الاسد شنو؟ هندي؟ هندي، لا تركي، شو اسمه تركي؟ تركي الاسد. تركي يا اخوي انا اريد فتح حلقة. فتح حلقة طفر على يدي وهو يدي كض. لا هو كض مد يده بحلقة وجرى. انت وين تدري؟ كضه هيك إيه؟ وفتح حلقة هالشكل انه سوى يا بالفتش مال الاسد حطه هنا وهيك ووديه. الله. ويطلع منه 8 غزلان. ايوه. 8 غزلان داخل. والنوب مد كضه من دياله من داخل. ايوه تيك السالفة تيك السالفة والنوبه كضه هيك رفعها وقلبها اللطيز طلع من حلقة. ايوه والله بس مو اسد قلب على البطانة. اي قلب على البطانة. زين هو ليش تعارك هناك بالملعب تركيا؟ عارك على ابن عمه. ايش فيه؟ هسه شلون احنا هسه نقول هاي ساحة طوبة. اي هذا انا مشجع. خوش. حيار ماكو هناك. اي انا مشجع. كيفك يا الله. إيه؟ انا مشجع. خوش. واللي يلعبون طوبة مثل ما تقول بعد السده. خوش. هناك يلعبون ذيك الساحة. إيه؟ ابن عمه شاف يدي 4 كيلوات. اي 4 كيلوات، شاف يدي جاي يعاركون بيه بوكسيه. ليش تعاركوا ليش؟ ما ادري بعد غلطوا عليه ما ادري شنو وهو ما يستحمل عصبي وتعاركوا، سوى ابن عمه منك سدد وصوب عليه يتعاركون وشات الطوبه وطق لك 8 منهم هنا. طاحوا ماتوا. طاحوا ويا حسين من هاي الطوبه؟ النوب سوى جدي كض الطوبه هيك وطقها كله. الله اكبر. اللي بذي الصفحة كلهم ماتوا. الله كم واحد؟ تولد قد موت بالطابة؟ 80 واحد. احلف. عمي هذا ما تكضونه، هذا ما تكضونه، هذا تعالوا تعالوا ويتموا لك عليه هيك. علامة اشتباك صارت عليه هو بالوسط. الاقليم. الاقليم. قام طق لك واحد. يا اقليم. طق لك واحد هيك بعزه شقه بالنص. والله العظيم طق لك واحد هيك بعزه هم طيح من الناس. شق طلع لا قل ولا قل لا. ما فاد، حيار ماكو بس ثلج. بس ثلج. وش يسوي؟ قام خواتي خواتي ويلقى لك شاحنة من هاي التحمل فرمستون هاي الطواب. وكلها تعال تحيات الفيحاء. الفيحاء تعرف شعره. الفيحاء اي كلهم ابهاتهم واسلق هربهم هذا ما يكضون. والله شنو ما يكضونه. تعال وين رايح؟ بدي اروح والله اسوي الدش. والله الوحش الوحش بالله لسانك. فليح فليح شلون وهي فليح؟ يا فليح. فليح ابو زعانف. ايه فليح ابو زعانف. لا ما نقدر. يلا يا خشوف ارجع خشوف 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 تعال خشوفك كافي كاظم.